من الكويت جاءت الأميرة إلى مصر في منتصف الثمانينات. تعودت أن تأتي في الصيف هربا من ارتفاع درجة الحرارة والرطوبة الخانقتين في الكويت. تقضي أجازتها في السباحة في حمام السباحة بفندق الماريوت، وركوب الحنطور، وحضور مسرحيات عادل إمام، وشراء الملابس من بوتيكات مصر الجديدة التي تبيع الملابس المستوردة، وزيارة خان الخليلي، وبالطبع حضور حفلات أحمد عدوية. على مدار سنوات من المواظبة على حضور حفلات عدوية كان يحرص على توجيه التحية لها كلما حضرت بلباقة وذوق بالطبع، فدائما ما كان يحرص على إشعار كل فرد يحضر لسماعه بأنه يغني له فقط، لكن دون تجاوز ودون إفراط في إبداء الإعجاب بشخص على حساب شخص. هذه قواعد الكار، وكما قال في واحد من حواراته: مستحيل لو لقيت معجبة بتتجاوب مع اللي بقوله وأغنية إني أغازلها أو أتصرف معاها أي تصرف مش مظبوط، لأن ده شيء يسيء لسمعة الفنان خصوصا في الحفلات الخاصة. وأي فنان بتطلع عليه سمعة زي دي كل الناس وكل المحلات والملاهي بتقاطعه وما بتتعاملش معاه لأنه بيبقى مصدر مشاكل. واللعب لعب والشغل شغل، وحبة فوق وحبة تحت، وقدم السبت تلاقي الحد. إعجابا بفنه وحضوره حرصت الأميرة على دعوة أصدقائها لحضور حفلات أحمد عدوية، فمعرفة الناس كنوز في النهاية. في 22 يونيو 1989 حضرت الأميرة إلى القاهرة. هذه المرة كانت بصحبة أصدقاء جدد من الكويت، منهم أمير كويتي. ذهبت إلى حفلة أحمد عدوية في الماريوت حيث يؤدي فقرته في الليل، وحين ذهب لتحياتها أخبرته بأن صديقها الأمير اشترى بيتا فخما في مصر الجديدة، ويرغب في دعوة أحمد عدوية للغناء احتفالا بانتقاله للإقامة فيه، أي ما يعرف هذه الأيام بالهاوس وورمينج. رحب عدوية بالرزق كما يجب أن يكون الترحيب، فأخبرته أن الأمير مقيم في الجناح 750 ويرغب في التعرف إليه. من العندي قبل العندي، حبا وكرامة، لكن يجب أن أذهب إلى الغناء في شيراتون مصر الجديدة وبعدها سأعود إلى هنا ونلتقي بالأمير ابن الأمراء. كان ذلك في مساء يوم 28 يونيو 1989. في محضر تحقيقات مباحث الجيزة الذي أشرف عليه العقيد إبراهيم بكير، سجل أحمد محمد موافي سكرتير عدوية تفاصيل تلك الليلة قائلا: بعد أن أدى الأستاذ ليو عدوية نمرته في فندق ماريوت، ذهبت معه إلى فندق شيراتون هليوبوليس ليؤدي نمرته هناك، وكانت بصحبتنا الأميرة، جلست على إحدى الموائد تنتظره حتى انتهى من الغناء، ثم عدنا إلى الماريوت وجلسنا في الحجرة التي يخصصها الفندق للأستاذ عدوية طوال فترة غنائه بالفندق، وهي على حمام السباحة. بعد دقائق انصرفت الأميرة الكويتية إلى حجرتها بنفس الفندق، ثم اتصلت تليفونيا بعدوية، وبعد أن انتهت المكالمة التفت عدوية ليا وللسائق وقال: ممكن تنصرفوا دلوقتي علشان رجل أعمال كويتي بالفندق عايز يتعرف عليا، بس سيبولي مفتاح الأوضة. أتت الأميرة بعد ذلك وصحبت عدوية للغرفة 750، وأصبح بالغرفة 4 أشخاص، هم أحمد عدوية والأميرة والأمير الكويتي ومضيفة طيران مغربية الجنسية تعمل في الخطوط السعودية. بالطبع كان الشيطان خامسهم. القصة التي يرددها الجميع بمنتهى الإيمان والثقة حتى الآن أن عدوية تعرض لعملية إخصاء على يد الأمير الخليجي في تلك الليلة بالغرفة 750، وتتحدث الأسطورة عن مؤامرة انتقام قادها الأمير ثأرا لشرفه، وذلك بالوجود قصة حب بين أحمد عدوية وإحدى نساء الأمير. صحفي كبير ورئيس تحرير سابق أكد ذات مرة بثقة أن أغنية يا بت السلطان هي السبب في قطع عضوه، لأنه غناها لأميرة خليجية فانتقم أخواتها منه لتشويه سمعة العائلة الملكية.
لكن الحقيقة أن عدوية والأمير ينكران الاثنان معرفتهما ببعضهما البعض قبل هذا اللقاء، وفي رواية يتهما لما حدث في تلك الليلة لا يذكر أي شيء عن غيرة أو صراع أو إخصاء أو دماء. وقبل أن نسقط في بحر الروايات المختلفة لما حصل، لنتمسك الآن بالحقائق. انصرفت الأميرة من غرفة الأمير مبكرا، وذلك لأنها تحب الاستيقاظ مبكرا للسباحة في حمام سباحة الفندق. في الصباح استيقظ أحمد موافي مساعد عدوية من نومه وبدأ في إعداد جدول اليوم. تأكد أولا أن الفرقة قد تحركت في طريقها للإسكندرية، حيث كان لديهم فرح مساء ذات اليوم. ثم اتصل بنوسة زوجة عدوية في بيتهم في الهرم، فأخبرته أن أحمد لم يعد للمنزل منذ أمس. توجه موافي لغرفة عدوية في الفندق لكنه لم يجده في غرفته، ففكر في احتمال وجوده في حمام السباحة مع أولاده، لكنه لم يجده في حمام السباحة. ولكن وجد الأميرة، وحينما سارع بسؤالها عن مكان عدوية ارتدت ملابسها فورا وقررت اصطحابه إلى غرفة الأمير الكويتي. حينما وصل الاثنان للغرفة وجد الأمير الذي كان يجمع متعلقاته استعدادا للانصراف، بينما كان عدوية مستلقيا بكامل ملابسه وحذائه على الفراش ورغاوي بيضاء تخرج من فمه. حاولت الأميرة ومساعد عدوية إفاقته لكنه لم يستجب لمحاولتهما، فأسرعت بطلب طبيب الفندق الدكتور مصطفى الشقنقيري. فحص الطبيب عدوية ثم أخبرهما بضرورة نقله فورا للمستشفى. نزلت الأميرة إلى استقبال الفندق، وهناك شاهدت الأمير الكويتي يوشك على الانصراف. وحسب شهادة مدير الفندق المناوب يسري إبراهيم، فقد صرخت ما إن شاهدت الأمير ينصرف، وقالت: لا تتركوه ينصرف بهذه الحقيبة، إن بداخلها نفس الأشياء التي أعطاها لعدوية. لكن في النهاية انصرف الأمير، فلم يكن هناك أي مانع قانوني يقتضي احتجازه. لم يتم إبلاغ الشرطة، ولم يكن أحد يعرف ما الذي حدث للعدوية. والأهم أن الأمير كان يحمل جواز سفر دبلوماسي وينتسب للعائلة الحاكمة الكويتية. في تمام الساعة 4:30 يوم الخميس 29 يونيو 89 وصل إلى مستشفى مصر الدولي بالدقي أحمد عدوية بصحبة سائقه الشخصي ومدير أعماله والأميرة. وفقا للتقرير المبدئي كان عدوية في حالة غيبوبة ويعاني من هبوط حاد في الدورة الدموية والتنفسية وخلل بوظائف الكبد والكلى واضطراب في الأعصاب. لم يعلم الأطباء ما الذي حدث، فلم يكن هناك أثر لأي جرح ظاهري، فحاولوا إعادة الاستقرار إلى الحالة، وأرسلوا عينات من البول والدم لمركز السموم بالعباسية لتحليلها. في اليوم التالي جاءت نتائج التحاليل لتثبت وجود آثار بكميات كبيرة من الهيروين والمورفين والكودايين. على الفور أبلغت المستشفى قسم الدقي بالأمر، فحرر المحضر رقم 185 أحوال الدقي بتاريخ 1 من يوليو 1989. في غيبوبته انهار جهازه العصبي تماما. استمرت الغيبوبة لأيام دون أن يعرف أحد حقيقة ما حصل، وفي غياب الحقائق تكاثرت الأقوال والأساطير وولدت أسطورة إخصاء عدوية. شخص الفريق المعالج حالة عدوية بأنه يعاني الغيبوبة نتيجة اضطرابات في الجهاز العصبي وخلل في وظائف الكبد والكلى. كل هذا بسبب جرعة مخدرات زائدة متضاربة التأثير، وهي المورفين، كودايين، هيروين، ويسكي. قضى عدوية في الغيبوبة أسبوعين. حينما أفاق استغرقت استجابته للمؤثرات الخارجية 3 أشهر أخرى، لكن دكتور خير السمرة الذي كان مثل أي طبيب يسعى لترسيخ صورته وقدرته سارع بعد أسبوعين حينما أفاق عدوية بالتصريح للصحافة بأن عدوية قد استعاد وعيه، فسارعت نيابة المخدرات بالحضور للمستشفى مصرة على استجواب عدوية، لكن لم يجدوا أمامهم سوى جسد يتصل به أنبوب للتنفس وأنبوب للتغذية من الفم.
حيث لم يكن قادرا على تحريك فكه لمضغ الطعام أو البلع. تراجعت النيابة عن استجواب عدوية، لكن المحامي العام أصدر قرارا بالتحفظ عليه في المستشفى وتشديد الحراسة على غرفته منعا لهروبه. دي صورته ساعتها 1989. تقدمت أسرة عدوية ببلاغ تتهم فيه الأمير الكويتي بمحاولة اغتيال أحمد عدوية، لكن نيابة قصر النيل حفظت البلاغ بحجة عدم وجود دليل على محاولة الأمير اغتيال عدوية. ظل عدوية يتلقى العلاج في مستشفى مصر لمدة 5 أسابيع تحت رقابة الشرطة والنيابة والصحافة، وأمامهم جميعا وقفت زوجته نوسة التي كانت تدير المعركة وتتابع مع المحامين وترد على الصحفيين وتشكو إلى الله الشائعات التي تطالها وزوجها، وتبحث مع الأطباء خطط العلاج. اقترحت نوسة السفراء لباريس لاستكمال العلاج، وهو ما تحقق بعد موافقة الدكتور خيري السمرة الذي صرح بأنه سمح بسفر أحمد عدوية. تطلب الأمر من أحمد عدوية سنوات طويلة من العلاج الطبيعي لاستعادة قدرته على الحركة والتحكم في عضلات فكه. بعد شهور في باريس للعلاج، استعاد عدوية جزءا من قدرته على الكلام وعاد لمنزله في المعادي، فسارعت نيابة المخدرات بالانتقال إلى منزله للتحقيق معه. عندها روى للنيابة أن الأميرة الكويتية عرضت عليه إحياء حفل لأحد الأثرياء العرب بمناسبة شرائه شقة جديدة في مصر الجديدة، وصحبته إلى جناح الأمير للاتفاق معه. هناك عزم عليه الأمير بكاس ويسكي فشربه، ثم لم يشعر بالدنيا من حوله وغاب عن الوعي. أنكر عدوية دائما معرفته بالرجل قبل هذا اللقاء، وحينما اكتمل شفاؤه نسبيا كانوا يسألونه عن سبب ما جرى. أحيانا كان يصمت، لكنه ذات مرة انفعل على مدحت السباعي الصحفي فيروز اليوسف قائلا: مش عارف ده أنا نفسي تقبضوا عليه، بس عشان يقرروه ويعرفوا منه هو عمل معايا كده ليه. ده أنا عمري ما أذيت حد، ولا عمر كان في عداوة بيني وبين أي حد. فقال له: أصل في كلام بيقول إن المليونير العربي إياه كان على علاقة بواحدة ست من الموجودين، أو بالتحديد الست اللي دعيتك للحفلة، وأنه لاحظ أثناء السهرة أن صديقته هذه معجبة بك جدا، وأنها كانت تصفق وتهلل لك بشكل مبالغ فيه. جعل جميع الحاضرين يتصورون أن هناك علاقة سابقة بينك وبينها، وهذا ما جعل المليونير يقرر الانتقام منك بهذه الصورة ليرد اعتباره أمام ضيوفه. أنكر عدوية بالطبع كل هذا، ووصف مثل ذلك الكلام بالظلم والافتراء، ثم انفعل على محاوره وقال: وبعدين لنفترض أن الراجل ده شاف إن الست بتاعته أظهرت إعجابها بيا بشكل ضيق، مالي أنا بحاجة زي دي؟ ما يقوم بسلامته يلمها ويوقفها هي عند حدها، أو يلغي الحفلة خالص ويمشي كل الناس. صدقني الحكاية دي متوضبة ومترتبة من الأول، ونية الغدر والأذية عندهم من ساعة ما بعتوا الست إياها تعزمني على الحفلة. وأكبر دليل على كده إنهم بعد ما سموني وعملوا عملتهم كانت شنطهم جاهزة ومتوضبة قدام باب الأوضة، وطلعوا من الفندق على المطار طوالي. يعني كانوا حاجزين تذاكر السفر ومرتبين لكل حاجة قبل حتى ما اروح لهم. وبعدين ده اتضح كمان انهم اخدوا فلوسي وساعتي وكل اللي كان في جيوبي عشان يبان ان القتل بقصد السرقة ويتبرئوا خالص من الجناية، لان محدش هيقول ان المليونيرات الكبار دول قتلوا عدوية علشان يسرقوه. حديث عدوية عن السرقة أكده تقرير منشور في صحيفة الجمهورية بتاريخ 9/7/1989. نقل التقرير عن العقيد إبراهيم بكير رئيس وحدة المال أنه عقد مواجهة بين الفتاة الكويتية ومحمد موافي سائق زوجة عدوية، الذي اعترف أنه استرد من الساري الكويتي مبلغ $1000 و500 فرنك وساعة ألماس وخاتم ألماس كان الساري يحتفظ بهم بعد دخول عدوية في الغيبوبة، وأنه كان ينوي تسليمها لإدارة الفندق عند مغادرته.
خوفا من أن يستولي عليها أحد، واعترف السائق بأنه سلم المبالغ والساعة والخاتم لزوجة عدوية. لكن حينما وقعت حرب الخليج في نهاية ذلك العام، وأصبحت عائلة الأمير الكويتي منفية من حكم الكويت، أصبحت الصحف والمجلات الفنية تنشر الاسم بلا تحفظ. كان قبل كده ما بينشروش اسمه. كان عدوية لا يزال يتلقى العلاج، بينما كان الأمير قد هرب من الكويت ويقيم بين مصر وسوريا وأحيانا إنجلترا، حيث تعيش زوجته وأبنائه. انتهت الحرب وتحررت الكويت في 26 فبراير 91، بينما الأمير الشيخ مقيما معظم الوقت في شقته التي استأجرها بمنشية البكري في مصر الجديدة. حفظت النيابة جميع البلاغات التي تقدم بها عدوية ضد الشيخ، متهما إياه بمحاولة اغتياله، وبالتالي كان الرجل يعيش في مصر فردا من العائلة الحاكمة التي جاء الكثير من أفرادها لمصر في أثناء الغزو. في بداية أبريل 91 تلقى العقيد محمد فرحات المفتش بمباحث المخدرات معلومات سرية بأن الأمير الشيخ يتاجر في المخدرات، وأنه مؤخرا جلب صفقة هيروين خام من سوريا بمساعدة صديق سوري الجنسية، وسيقابل أحد الموزعين الذي عرض عليه شراء البضاعة. فور إبلاغه بهذه المعلومات تم إعداد كمين متخف له، وبالفعل ألقوا القبض عليه بجوار محل ويمبي للوجبات السريعة. وبتفتيشه عثر بحوزته على 600 جرام هيروين، وبحوزة رفيقه السوري 3 لفات تزن كل منها 50 جراما. عاد خبر القبض على الشيخ التذكير بحادثة عدوية، وبدا الأمر عدالة إلهية. وذكرت الوفد أيضا أن المتهم في أثناء تحقيق النيابة معه أصيب برعشة وهياج وتشنج لعدم تناوله جرعة الهيروين في موعدها. اعترف الأمير أمام النيابة بأن الهيروين ملكه ولا دخل لصديقه السوري في الأمر، وأنه جلب الهيروين معه من سوريا للاستخدام الشخصي، لأنه يتعاطى يوميا 50 جرام هيروين بما يوازي 15,000 جنيه، لكنه أكد أنه ليس مدمن، وكشف عن ذراعيه ليريهم أنها لا تحمل آثارا لأي حقن، وذلك لأنه يتناول الهيروين بطريقة مختلفة، وهي رقصة التنين، حيث يقوم بإحراق الهيروين في منقد داخل غرفة مغلقة ويستنشق الدخان، ولذا فهو ليس مدمنا، بل كما قال يستحيل أن يكون مدمنا لأنه عقيد في الجيش الكويتي وشارك في الحرب ضد صدام، ثم هرب عن طريق السعودية إلى مصر. أكد الشيخ أنه بريء من دم أحمد عدوية، ونفى بشدة محاولة قتله، بل قال إنني في منتهى الشوق لرؤية عدوية بعد العيد لأبرئ نفسي أمامه، وأهلا وسهلا بفتح باب التحقيق في هذه القضية مرة أخرى. ودي صور من نشرته الجرايد ساعة الحادثة. أحمد عدوية حمد لله على سلامتك. نيابة المخدرات تخلي سبيل مطرب أحمد عدوية. لو أعجبكم الفيديو ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يصلكم كل جديد، وشاركونا بالتعليقات، وشكرا لكم. قناة أخبار النجوم.